العريس امبارحه طول اليوم نايم، فاجيت هلا على بيت اهلي وراح اعمل لكم بدي افرجيكم غرفتي الجديدة. جبت غرفة جديدة، خليني افرجيكم اياها، بدي اعمل لكم room tour. So ثواني، اول شيء خلينا نفتح الباب هيك هيك. شو رايكم guys بالغرفة؟ ماما شو غرفتي الجديدة؟ mom، هاي غرفتي الجديدة. بنتك شيري راحت على بيت جوزها خلص. هاي غرفتي الجديدة guys، حلوة. فالتخت بيجي هيك، التخت بيجي هيك. هدول لشيرين الصراحة، يعني الصراحة مش احكي لي واحكي لي علي، لشيرين لشيرين. وهدول كمان اكياس شيرين تاخذهم لبيتها لهم. okay نكمل جولة بغرفتي. هدول كمان لشيرين. Bro, I miss you. بتضل غرفتك وقت أسامة بسافر بيكون عنده شيء، فهو هي بتجي بتنام بغرفتك. لا بتستعيرها مني. هاي غرفتك. بتستعيرها مني، بتنام فيها. هاي غرفتك. ماشي؟ ها؟ هاي غرفتها لبنتي. ايه والله. بس انت بتجي بتنام فيها اذا بدك. بنحكي فيها على كل حال، نحكي فيها، بنتفق وبس هيك. والله guys الحمد لله شيرين طلعت من البيت بخير وسلامة، نارو طلعت بخير وسلامة، أنا تجوزت. ماما لاحظت إنه ثلاثتنا تزوجنا بهالبيت؟ ضل ام سوز وضل جلال. قولتك بهالبيت ولا لا؟ ان شاء الله، هيك عم نفكر. تصريح قوي من ام شيرو هاد guys، حصري. ما في شيء، ها هلا تحاليل وهذا ما في شيء، بس واحد بيقول ان شاء الله، يعني عرفتوا كيف؟ اكثر فقرة حبيتها بالعرس هلا ما شاء الله العرس كله كله يعني من البداية للنهاية wow كان بجنن. بس اكثر فقرة اكيد الفقرة لما شيرين وبابا بفوتوا، بابا بسلم شيرين لأوسي، فهديك كانت اكثر لقرة، اكثر فقرة هيك لامست قلوبنا جدا، انه نشوف بوبيتك الصغيرة شيرين الفصعونة، يعني 2017 16 كانه امبارحه كانت، فبس كثير بتذكرها شيرين هذيك الفترة انه هيك لسه صغيرة كانت ومدري شو، كنا مع بعض ببيت واحد بالسويد، فانه ما صار له زمان يعني ابدا، ما صار له زمان يعني ابدا ابدا. سبحان الله غمضنا عين فتحنا عين ولا بشوف شيرين وبابا طالعين من قدامي، شيرين لابسه فستان بجنن، فستان عرس، فستان ابيض مثل اميرات ال princess تبع ديزني، وجنبها بابا وعم بيعطي شيرين لأسامة. فهاي اللقطة هاي احلى فقرة بالعرس. okay بخصوص الناس اللي انتقدوا اطلالة شيرين يعني او ما بعرف، هلا في مليار رأي، فانت ما فيك والله تلبس شيء ترضي هالمليار رأي، بدك انت ترضي نفسك اول شيء. ثاني شيء شيرين كثير عاجبها ال look كان، والكل كان عاجبه ال look الا كم حدا هدول عم بيطلعوا بيحكوا انه والله العروس هيك لازم، العروس هيك لازم. No ما شاء الله كانت بتجنن، طالعه ملاك يعني، وكل شيء كان perfect، الف الحمد لله. وعلى قولة ماما كل شيء حدا ما عجبه الفستان على عرسه يعمل بده اياه، يلبس فستان لعاجبه. وعلى قولة ماما كل شيء. Yes اظن انا الوحيد اللي كنت بعرف. اسامة قال لي ما حدا كان بيعرف ابدا ابدا ابدا، بس وقت سالت اسامة مين جاي قال لي جاي ملحم، وقال لي عاملين غنية، انا وملحم عم نشتغل على غنية خصوصي لشيرين وما حدا بيعرف، قال لي انت الوحيد بس بتعرف يعني. ف yes كنت بعرف وما قلت لشيرين والله. اوسي. Okay كثير هلا السؤال عم بيجيني تبع مين كان احلى شيء بالعرس من خواتك غير العروس. ما فيني جاوب على هيك سؤال يعني، كلهم حلوين او يعني او حتى لو في حدا مثلا احلى من الثاني ما راح والله هلا اطلع هون اقول لكم نارين احلى من سدرة، او سدرة احلى من نارين، او سدرة احلى من شيء. اظن اللي عم بيسالوا هالسؤال انه نفسهم جماعة يلي بيعلقوا على فستان شيرين. ف guys هالسؤال ما بنسأل، حتى لو انسأل ما فيني جاوب يعني، اخواتي كلهم حلوين يعني، نارين حلوة بطريقتها، سدرة حلوة بطريقتها، شيرين حلوة بطريقتها، فما فيني افضل حدا عن حدا. عرفتوا شلون؟ ليش ما بكيت؟ هلا اسمعوا شو صار. كنا قاعدين مفوتة ماما والماما مفوتة بابا وشيرين، يعني انا ماسك حالي كثير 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 كثير، وكنت متجنب اطلع بحدا من اهلي واشوفه يبكي، لانه اذا شفت حدا عم يبكي انا رح افرط بكي. وجنبي MK كمان فارط بكي، فانا عم بقول له ل MK، عم بقول له bro please بس مسوك حالك، لانه انا يعني رح افرط، رح ابكي. وليش ما بكيت؟ بلا دمعت هذا، بس اكيد يعني انا ما راح اعمل مثلا هيك امسك الكاميرا و guys شوفوا عم ببكي يعني. او okay guys، العرسان، oh my God، oh my God، oh my God، العرسان عم يتصوروا وبيعملوا photoshoot. لا ابكي.